كسب والله. استنى كده يلا يا باشا كريم. Thank you.
ميدو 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 الحمد لله موسم جيد جدا الحمد لله حققنا كل ما نتمناه طبعا بارقام قياسيه وكل سنه طيب بقى اللعيبه تاخد اجازه وترتاح وان شاء الله موسم جاي يبقى صعب ان شاء الله بعد الراحه دي نقدر نعمل موسم كويس السنه دي هو اهم حاجه في الحياه واحنا اصلا الجمهور ده طول عمره نمر واحد بالنسبه لنا احنا بكل الكلام اللي احنا بنعمله ده عشان خاطر الجمهور بس يبقى الجمهور ده احلى حاجه واطعم حاجه في كره القدم طبعا لا الموضوع كبير يعني حاجات كتيره قوي تفرحك وحاجات يعني تبسطك مقابله الجمهور ده بالنسبه لنا نمر واحد الجمهور يبقى حاسس باللي انت بتعمله ده حاجه اهم حاجه في الحياه يعني. طموحك الفتره الجايه كابتن لا انا هاخد اجازه بعد ما اخد اجازه بقى اشوف هعمل ايه